لزمت بيتي مثل ما قيل لي، ولم أعاند حادث الدهر، وليس لي درع ترد الردى، أستغفر الله سوى الصبر، علما بأن البؤس رهن الرخاء وغاية العمر إلى اليسر، فقد يسل السيف من غمده ويخرج الضر من البحر، وتبرز الصهباء من دنها ويرجع النور إلى البدر. وقائلة فيما اجتهادك للغنى، وقد رقدت للحظ منك عيون، فقلت لها والله ما لي حاجة لتحصيل دنيا والأمور تهون، فلو وجدت كفي لبرأت ساحتي وكنت أريك الجودة كيف يكون. الدنيا تخادعني كأني لست أعرف حالها، ذم الإله حرامها وأنا اجتنبت حلالها، مدت إلي يمينها فرددتها وشمالها، ورأيتها محتاجة فوهبت جملتها لها، ومتى عرفت وصالها حتى أخاف ملالها. الحر يصبر مع طاقة تصبرا في كل آونة وكل زمان، ويرى مساعدة الكرام مروءة ما سالمته نوائب الحدثان، ويذوب بالكتمان إلا أنه أحواله تنبي عن الكتمان، فإذا تكشف محلت حاله ألفيته يشكو بكل لسان، ما كلف الإنسان إلا وسعه والله نص بذاك في القرآن، وإذا نبى بي منزل فارقته والله يلطف بي بكل مكان، وإذا تغير صاحب صارمته وصرفت عنه عند ذاك عناني. انظر فعن يمناك ويحك عالم، يحصي عليك وعن يسارك كاتب، وأرى البصير بقلبه وبفهمه يعمى إذا حم القضاء غالب. بكيت على شعر الذي ضاع قدره بدمع على الخدين يجري كنهرين، فلم يجدني نفعا وضاعت مدامعي، فوطول حزني من ضياع نفيسين.
بكينا فما أغنى البكاء ولا الحزن، ونحن على الوجد المقيم كما نحن، تولت بأحباب الأعزة سفنهم، وما رجعت يوما بأحبابي السفن، فمن يحمل الأشواق مني إليهم لعل مكاني من مكانهم يدنو. دمع عيني على الغرام دليلي، وسبيل السلو غير سبيلي، لا تخافي علي من كثر عدلي، ليس لي التفاتة لعذولي، كلما لاح بارق ذبت شوقا نحو نجد وهاج مني عليلي، وترددت بين وجد جديد فوق وجدي وبين خد أسيلي. بنتم وبنا فما ابتلت جوانحنا شوقا إليكم ولا جفت معاقينا، نكاد حين تناجيكم ضمائرنا يقضي علينا الأسى لولا تأسينا، لا تحسبوا نأيكم عنا يغيرنا أن طالما غير النأي محبينا، والله ما طلبت أهواؤنا بدلا منكم ولا انصرفت عنكم أمانينا. وكلما عشت يوما أحسست أني أمت، وكلما خلت أني وجدت خلصا فقدت، لا أعرف الأمن عمري كأنني قد رزيت، ما تأخذ عين إلا ما ملني ومللت، كأن عيني مدلولة على ما كرهت، تضيئني الشمس لكن لأجتلي ما أجمت، ثوب الحياة بغيض يا ليتني ما لبست. لو كنت تعلم ما أقول عذرتني، أو كنت تعلم ما تقول عذلتك، لكن جهلت مقالتي فعذلتني، وعلمت أنك جاهل فعذرتك. سكوتي إذا دام الحديث كلامه، وتقليب عيني في الوجوه ملامه، وصبري على الأيام لا من مذلة، ولكن يد مغلولة وحسام، ألام على أني صبرت وهلفة على الصبر إن قل المعين يلام.
صبرت على الهم في وحدتي، وآثرت همي على همتي، وعفيت نفسي من لذة، فإن مت مت على حسرتي. وما ذاك جهلا، ولكنني ملكت الخلاف على شهوتي، تغويت فأخرت حسن الثنا، فلم أعدم الأهل في غربتي، وأعرضت عن سقطات الرجال لكي يعرض الناس عن زلتي، وطالبت نفسي بالواجبات عليها لغيري فلم أعنتي. خلائق حر أخي فطنة، كريم الجبلة والمنبت. ما لامرئ بيد الدهر الخؤون يد، ولا على جلد الدنيا له جلد. طوبى لأحباب أقوام أصابهم من قبل أن عشقوا موت فقد سعدوا، وحقهم إنه حق أظن به، لأنفدن لهم دمعي كما نفدوا. يا دهر إنك مسقي بكاسهم، ووارد ذلك الحوض الذي وردوا. الخلق ماضون والأيام تتبعهم، نفنى جميعا ويبقى الواحد الصمد. ماذا أقول ولا أدب على الزمن، وقد فقدتك فقد العين للوسن. يا من حمدت فلم أثمن مودته، والناس ودهم يطوى على دخني. ما كان بينك مثل البين أعهده، وإنما بان روحي منك من بدني. وقد تأملت مذ شطت محاسنكم، فما عثرت على حسن ولا حسني. وشتت البين ما قد كان يجمعنا، حتى كأن الذي قد كان لم يكني. قال اسلها ودع البكاء، فإنها في حبها ليست بذات وفائي، ومصيبتي فيها اثنتان، لأنني أبكي لمن لا يستحق بكائي. من كان يبكي الأوفياء ففي الأسى، لمن استحق أساه بعض عزائي. ألا قل لتلك المالكية أصحبي، وإلا فمنينا لقاءك واكذبي. عدينا فإن النفس تخدع بالمنى، وقلب الفتى كالطائر المتقلب. وقد تأمني من لا يزال مباعدا، على قرب من يدنو بسهل ومرحبي. فإنك لو تجفوك أم قريبة، تجافيت عنها للبعيد المقرب. إذا يئست نفس امرئ من قريبة، تبدل أخرى مركبا بعد مركبي. فلا تمسكيني بالهوان، فإنني عن الهون ضعان لا
لقصد الملحب. حبست عليك النفس حولين لا أرى نوالا ولا وعدا بنيل معقب. وما كنت لو شمرت أول ضاع برحلي عن جدب إلى غير مجدب، ولكنني أغضي جفونا على القذى وأحفظ ما حملتني في المغيب. وأنت بما قربتني واصطفيتني خلاء، وقد باعدتني بعد مذنبي. وما الحب إلا صبوة ثم دنوة، إذا لم يكن كان الهوى روغ ثعلبي. يا دهر ما شئت فاصنع، هان ما عظم، هذا الذي للرزايا لم يدع ألما. رزع تلاقت رزايا الدهر فاجتمعت فيه، فهون ما يأتي وما قدم. ما بال أم الليالي فيه قد حملت، فليتها وأبى أيامها عقوم. لقد تحكم في الدنيا فنال بها من النوار والأحشار أحدكما. مضى الذي طبقتها كفه نعما، فطبقتها الليالي بعده نقما. الآن غدرت الآمال حائمة، وأين في الدهر منها من يبل فما. في وحدتي والحزن بي كالموج يغرق مركبي، والعين تحكي قصتي ما حل بي. قد زال إحساس الأمان وخسرت مع خوف الرهان، قد ذبت في يأسي وضعت بلا مكان. أضحيت في دربي وحيد، أنا لم أكن هذا أريد. وكذبت حين مقولتي أني سعيد، فأنا لوحدي في الظلام أبكي ودمعي كالغمام. وبداخلي الصرخات تمحو بالوئام، فلقد فقدت أحبتي ضاع الدليل لعودتي. وتعبت حقا في المسير برحلتي، قد ضعت من كثر الكلام ضاق الفؤاد من الملام. والحزن قد بات يحرمني المنام، وكتائه في وسط غاب في روحه كل العذاب. لم يلق أمنا أو سلاما من ذئاب، حتى بيوم جاءني نور إلي وزارني، وأضاء في قلبي هدى وأنارني، وأعاد في قلبي الشعور، وأزال ظلمات تدور بكلامه حال انكساري للسرور. ابدأ حياتك بالعمل واملأ فؤادك بالأمل، فالحلم لن يبنيه بعض من كسل. مهما تعاني من صعاب أو ذقت أصناف العذاب، سر في الدروب فليس يخدعك السراب. فأزلت آثار الكسل عني وجاهدت العمل، حتى أحقق ما أريد وكي أصل. سأطير حتما للنجاح لو كنت مكسور الجناح، لا شيء سوف يعيق في درب الكفاح. وهنا انجلى عني الظلام وجال في قلبي السلام، وتفتحت آفاق روحي بانسجام، وبدأت أنشره السرور
حولي وأمسحها الشرور، وولدت حقا من جديد في نشور. وبرغم ما قد مر بي قد عاد يبحر مركبي، عاد الشراع إلى الأمام يسير بي. لقد لامني في حب ليلى أقارب أبي وابن عمي وابن خالي وخالي، يقولون ليلى أهل بيت عداوة، بنفسي ليلى من عدو ومالية. أرى أهل ليلى لا يريدون بيعها بشيء، ولا أهلي يريدونها لي. قضى الله بالمعروف منها لغيرنا، وبالشوق والإبعاد منها قضى لي. قسمت الهوى نصفين بيني وبينها، فنصف لها هذا لها وذا لي. ألا يا حمامات العراق عنني على شجني، وابكين مثل بكائي. يقولون ليلى بالعراق مريضة، فيا ليتني كنت الطبيب المداوية. فشاب ابن ليلى وشاب ابن بنتها، وحرقة ليلى في الفؤاد كما هي. علي لئن لقيت ليلى بخلوة زيارة بيت الله رجلاي حافية. فيا رب قد صيرت ليلى هي المنى، فزني بعينيها كما زنتها لي. وإلا فبغضها إلي وأهلها، فإني بليلى قد لقيت الدواهية. يلومون قيسا بعدما شفه الهوى، وبات يراعي النجم حيران باكية. فيا عجبا ممن يلوم على الهوى، فتندنفا أمسى من الصبر عاريا. ينادي الذي فوق السماوات عرشه، ليكشف وجدا بين جنبيه ثاوية. بساحرة العينين كالشمس وجهها، يضيء سناها في الدجى متساميا.